اكيد موضوع المال ده موضوع مهم جدا، لان ده التول اللي بيشغل زي النفس. بعد ما خلص واتفرجت عليه كده طلعت قعدت اشتم نفسي، انت جبان، انت لازم تبني البراند بتاعك على ديفرنشيشن. يعني لما بتشوف حاجه تتعلق بالبراند ده بصريا بتعرفوا ان ده براند الفلاني. المينتاليتي بتاع الشخصيه الكلام بتاعي ده في الشغل لو فقد كل حاجه هيبقى فري. بصيت لقيت في حركه غريبه في البيت، مع عدوك الا ابن كار. يعني ما تسالنيش السؤال ده. I'm a good designer. I'm a very good designer. مصمم وكاتب ومبدع وأسطورة وبراند وكل حاجة احنا عايزين نقولها في الدنيا. بيأثر جدا في الناس، بيتأثر جدا بالثقافة وبالإبداع وبالقصص وبالستوري تيلينج، ومبدع في الستوري تيلينج وملهم في التصاميم. عمل ديزاينز لعمرو دياب واليسرى والرؤساء دول والأساطير في العالم كله. يعني مش عارف أقدمه ازاي، بس المبدع عمرو حلمي. ده الكلام ده علينا؟ ازاي حضرتك؟ هصدق والله. ازاي حضرتك؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله يا حبيبي. كله كويس؟ الحمد لله. انا محمد نجاتي، محمد ابو النجا نجاتي، والنهارده هكون معاكم في بودكاست المال الحلال. هنتكلم في البيزنس واساسيات البيزنس، وازاي البيزنس مش بس فلوس، ازاي البيزنس ممكن يبقى فيه حاجات اصول واخلاق وحاجات مظبوطه. وهنتعلم من كبار الشغلانه واساطير الشغلانه واساطير السوق الاساسيات بتاعه الشغل، وازاي ننجح قوي من غير ما نفرم ولا نغلس على حد ولا نعمل مشاكل مع حد. عمرو بيه، ازاي حضرتك؟ جميل. وحشني جدا. انت اكتر والله. عامل ايه؟ مودك عامل ايه؟ فيري يعني حقيقه حاسس بجلال الموقف، لان اول مره حد هيكلمني في موضوع لم اتطرق اليه قبل كده. ما أنا لازم نتطرق بقى عشان الناس تتطرق معانا. طيب. نشوف. قبل ما اتكلم في الديزاينز، وبدل ما اتكلم في الديزاينز في الاول، لان اكيد ده الكور عند حضرتك وده اللي بيسموه السوبر باور. ايه معنى المال بالنسبه لحضرتك؟ ايه ديفينيشن المال بالنسبه لك؟ بص، طبعا عشان انا شخص بفكر بالشقلوب في كل حاجه. فلما قعدت افكر في السؤال ده رحت لصديقي على التليفون وسالته، قلت له كيف اجيب على سؤال اهميه المال عند عمرو حلمي؟ رد للاجابه عن سؤال أهمية المال بالنسبة لعمرو حلمي يمكن أن تكون الإجابة فلسفية وعميقة، وتعكس توازنا بين الأهداف الشخصية والمهنية. مثال على إجابة قد تكون مناسبة: المال بالنسبة لي وسيلة لتحقيق أهداف أعمق وأكبر من مجرد الرفاهية الشخصية. هو وسيلة تمكنني تحقيق رؤيتي في التصميم ومنح فرص عمل للآخرين وإحداث تأثير إيجابي في المجتمع. المال مهم لأنه يساعد على الاستمرارية وشوية كلام تانيين. المهم، ومين صديقك ده؟ صديقي اللي انت جبت له الكمبيوتر، سوبر كمبيوتر، صديقي الاي اي، الشات جي بي تي، صديقي الاي اي. المهم، انا انزعجت جدا لان هي دي الاجابه بتاعتي. دي احلى اجابه في الدنيا، متفصله. هو فعلا اجابه بتاعتي. فانا سالته سؤال، هكمل معاكم بس عشان الموضوع مطول شويه. فسالته بقول له كيف عرفت ان هذه الاجابه هي رايي في المال؟ اسمع بقى الرد ده لير بقى المخيف بقى. طبقات. انت محق في ملاحظتك. اجابتي جاءت بناء على السياق الذي جمعته من معلومات سابقه حول توجهاتك كرائد اعمال ومصمم. خبر ابيض. بناء على اهتماماتك العميقة في التصميم وتأثيرك في مجالك استنتجت أن المال قد يكون بالنسبة لك وسيلة لتحقيق الإبداع والتأثير في المجتمع، وليس مجرد هدف شخصي بحد ذاته.
خبر ابيض. مش عاوز اكمل لك، بس ايه، انا اسقط في يدي. الراجل ده مراقبني لا الراجل ده وبي وبيفسر. الراجل ده في حتة تانية خالص. اه الراجل ده يعني، وبعدين هو في تطور للذكاء الاصطناعي والاي اي، هيفضل يلير علينا كده اللي جاي. آه، يعني صعب جدا، هتخش في الماتريكس بقى، هيبقى في ايجنت زي بالظبط. حضرتك اه عمرو حلمي افاتار. بيتكلم صيني، افاتار صيني. وعمرو حلمي بيتكلم في الفضاء، وعمرو حلمي وممكن بيتكلم اخليه يفكر صيني. ويفكر صيني، زي فول الصين كده. اه لا، مصيبة. بيفكر صيني غير ده. الانسان جسد وروح وذات. صح. فالروح دي هي الروح العامه، زي ما مثلا واحد ياباني بيفكر بطريقه ياباني، كولكتيف كونشس بتاعه ياباني. مختلف عن اور كولكتيف كونشس. اتفضل يا فندم. بتفكر في المال كم مرة في اليوم؟ ما بفكرش خالص. مش عشان انا راجل غندي يعني، ولكن كل ميسر لما خلق له. انا راجل آلة تصميم وابداع وتخيل. هو دي المكنه، يعني بتطلع القماشه، تطلع كده. فالمال عندي مهم جدا، ان انا اقبض مرتبات، ان انا اجيب احدث مكنه عشان تعمل لي الشغل، ان انا اجيب ماتيريال. لكن عمري في حياتي، السؤال ازعجني، السؤال بتاع المال ده ازعجني. يعني لما بيبقى عليك لانه قسط يعني زينا كده بتفكرش فيه؟ لا، ازعجني السؤال عشان انا عمري ما فكرت فيه. وانا ليه عمري ما فكرت في فلوس؟ عمري ما ايفر، يعني عمري ما فكرت هي ايه علاقه المال بالنسبه لي، لانه عامل زي النفس. انا بقى انا عمرك بتفكر في النفس اللي هتاخده؟ الله، الشرح التعبير ده رهيب. انت ما بتفكرش فيه، لان ده حاجه انفولانتري، دي حاجه طبيعيه. هو ربنا لما خلق ادم، هو الذي جعل الارض، خلق لكم الارض ذلولا فامشوا مناكبها وكلوا من رزقه. ده معناه ايه؟ معناه ان الرزق ده كده قطوفها دانيه. المقاسات بتاعه الكون مبنيه عليك. الشجره مبنيه ارجوميكلي على ارتفاع ايدك وهي مرفوعه. فتعرف تجيب فالمهم، يعني قصدي انه عمري ما تطرق بيا الحال الى، يمكن اول مره احس بقرصه الفلوس كانت بعد الثوره اللي هي 2011. وكان الحل المباشر بتاعي تاني يوم 29 يناير، وبنقفل المحلات، بنقفل كل حاجه. مراتي قالت لي يعني احنا كده هنقفل؟ قلت لها لا، احنا هنتوسع. مش عارف جت الاجابه دي ازاي، وازاي بس بهذه السرعه، يعني مش عارف يا جبت الكلام ده منين. قالت لي ازاي؟ قلت لها في الثوره كل الطبقه الاجتماعيه بتختفي وطبقه بتطلع، وغالبا الطبقه اللي هتطلع والطبقه اللي بتختفي هيبقى البادجت هو العنصر المؤثر في الموضوع. affordability. فلازم اعمل ديموكراتيك برودكت. صح، يليق مع عملت ديزايني، وكان اللونش بتاعها، الفكره جات لي 29 يناير، اللونش كان في اكتوبر او نوفمبر. يعني 10 شهور تقريبا. بالظبط. 9 ات شهور. واز 15,000 اس كي يو. خبر ابيض. 15,000 اس كي يو في 10 شهور. سؤال بقى تقليدي شويه وكليشيه شويه، ايه اول شغلانه حضرتك اشتغلتها؟ يعني عمرو حلمي الاسطوره اول حاجه عملها ايه؟ وانا في تانية جامعه ولا اولى جامعه؟ في اولى جامعه. كان عندنا عيله امريكاني استضافتني في امريكا. فسافرت امريكا، كانوا في تكساس. فانا افتكست ان انا انزل نيويورك واركب الجري هاوند وامشي واشوف امريكا كلها. وبعدين رحت اخبط على الباب، نزلت بالتاكسي اخبط على الباب، محدش موجود. فاكتشفت ان الناس مش موجودين. اللي انت رايح له راح تكساس. احنا بنتكلم في الثمانينات، مفيش تليفون مش اكلم موبايل مصر بقى مفيش تليفون قرص اكلم مصر. مفيش، ما اقدرش اكلم اهلي. يعني حمام زاجل يعني. فكان المفروض ان انا واتسرقت كل فلوسي اللي كانت معايا في الطريق بقى. وانا رايح نيويورك، فقابلت
وانا مسافر خلاص، حجزت طياره وسافرت، استلفت 500 جنيه $500 من واحد صاحبي هناك، لقيته بالصدفه معدي ما تعرفش ازاي، حاجه غريبه جدا، قصه وهميه كده. وبعدين اول حاجه جالي واحد عرف ان انا موجود، راح جابني شادد شنطتي حطها في عربيته، و ما يعرفنيش، واحد ما يعرفنيش، مصري اسمه سمير عطيه، واجدع راجل في العالم، وراح واخدني لسه عايش ده؟ شقته. ده حبيبي شال معايا مم. طبعا. مم. و خدني شقته في بارك افينيو، لكن هو بيشتغل في هارلم. فاول شغلانه اشتغلتها كان املى بنزين في هارلم، اخطر مكان في الوجود. ده اسطوره العصابات عمري ما شفت الجريمه المستباحه كده قدامك كده، حاجه يعني غريبه جدا جدا جدا. ولكن اول شغلانه في مصر تمسك المسدس الزلومه دي يعني. اه لتر اللي تملى بنزين يعني. طبعا كنت بملى بنزين، وبعدين بعد كده غسلت اطباق، وبعد كده كل ده في نيويورك. في مصر الحقيقه كنت مرزق، معرفش ليه. من اول لما دخلت الجامعه غالبا ابويا عمره ما صرف عليا، الله. لاني كنت بعمل فلوس كتيره قوي. كنت بشتغل 3 شغلانات، كنت تلميذ في الجامعه، وبعدين بروح مكتب هندسه اشتغل فيه، برسم في مكتب هندسي، وبعدين بالليل بلعب مزيكا. خبر ابيض. وارجع 3 4 الصبح، وبعدين اكمل يوم تاني. و ف يعني من اولى جامعه لغايه دلوقتي وانا بشتغل. عدم وجود برضو الموبايل والسوشيال ميديا اظن كان مدي مساحه للوقت اكتر، لكن الجيل ده دلوقتي مشفوط شويه. يعني اللي حضرتك بتقوله ده بالنسبه لنا دلوقتي ما فيهوش منطق. يعني انت هتروح تلعب مزيكا بالليل وقبلها ترسم، بس وقتها عندك وقت فتقدر. مفيش بقى 3 4 ساعات على التيك توك وساعتين على السناب شات وساعه اونلاين فدي برضو خلت حضرتك مختلف. شفت بلاتفورم مختلف. يعني احنا لو كنت ساعتها مثلا واحد جاله كوما لا قدر الله وصحي دلوقتي، هو كان دي بلد تانية وده ناس تانية وده يعني جرافيكس. يعني في شغلانه البنزينه دي قبضت كام؟ مش فاكر، كان في مينيمم ويج، وكانوا بس يعني حاجه جامده قوي يعني، بالدولار كان حاجه كبيره يعني، في الساعه مثلا إيه؟ $5 ولا حاجه يعني. وعملت بيها ايه؟ لا، جبت هدايا لامي وابويا، يعني ما جبت جيتار من هناك بس اتعلمت جامد قوي، بالذات في المطاعم اتعلمت. خلي بالك يعني الميزه في الشباب في اوروبا وامريكا، حكايه ان هم يشتغلوا في سن مبكر بيخليك تقدر شغلانات تانية. انت لما بيكلمك واحد سيلزمان مثلا، وابني راح يتعلم في كندا، فمره جالي مكالمه كده من حد سيلزمان، يعني بيكلمني الجمعه. قلت له يعني بيكلمني الجمعه، يا حرام عليك وبتاع. فقال لي يا بابا ما تكلمهمش كده يا بابا، عشان هو هو اشتغلها. فيقول لي لا، يعني دول بيتعبوا وبقى عنده تاسك وعنده تارجت وعنده هو بتاع. اكيد متضايق انه بيكلم واحد ما يعرفوش يعني. فانت لما تشتغل ويتر مره، هتكلم الويتر اللي انت بتأمر عليه ده، مش هتكلمه بالطريقه دي يعني. الشغلانات البسيطه دي مهمه جدا تشتغلها وانت صغير، بتظبط. طب احكي لنا عن نقطه التحول. يعني ازاي طالب في فنون تطبيقيه لاسطوره في الديزاين؟ يعني احكي لنا كده فين الكلايمكس، او فين الناتشا زي ما بنقول يعني. بص، انا طول عمري كنت مستخبي، يعني في الفصل مستخبي، مع اصحابي مستخبي، كنت على طول انتروفيرت جامد جدا. سيم هير. وبعدين اول يوم دخلت كلية الفنون حصل عندي قنبلة تحول، لان دخلت جابوا موديل وانا برسم. يعني انا كنت ابويا خدني عيشني في حته قدام شركه اسمنت في حلوان،
فانزل مدرستي في المعادي ارجع لمكان عامل زي جنه يعني حاجه شجر وبتاع وحاجه رهيبه جدا، لكن ما عنديش اي حد العب معاه ولا اي حاجه. فابتديت اتعامل مع خيالي بطريقه مش تقليديه. تعرف برنر شو عامل كتاب اسمه أهمية الملل في تربية الأولاد. أهمية الملل. الملل is a very important component in bringing up children، لأنه بدون ملل مفيش خيال. صح. انت لما تقعد ولد قدام ايباد ولا تلفزيون انت بتحطمه، بالذات اطفال في سنه، عشان تسكتهم تعمل دي جريمه بتحد من انه يلعب بحاجه، يلعب باي حاجه يعني. المهم فاليوم اللي دخلت فانا برسم طول عمري لانه الملل خلاني ارسم. فاول يوم دخلت الجامعه فيه انا طول عمري افريج ستودنت، يعني مثلا 75% كنت محافظ عليها، ابتدائيه اعداديه ثانوي ما بغيرهاش. ما بتطلعش قوي بس ما بتقعش. لا 75% ما بسقطش، بس هي 75% مينيمم اكسبتبل. وبعدين اول يوم دخلت اول مره احس بالتفوق العنيف الله في حياتي، اول لما دخلت ارسم في مرسم وسط الناس اللي معايا في الجامعه. احساس التفوق ده رهيب، نقله. لاني لما ابتديت ارسم طبعا رسمت الرسمه في النو تايم، خلصت قاعد الناس ما اعرفهاش بقى، كل اللي قاعدين دول لا ما اعرفهمش، عيال اول مره اشوفهم في الجامعه والناس صباح الخير لبعض حتى. وبعدين ايه، وقفت كده قعدت الف حواليهم، فطلعت مني كلمه قليله الادب جدا بدون اي فلتر، وانا يعني رزين في كلامي، بس انا مش عارف ايه اللي طلع. ايه اللي جابكم هنا؟ عارف طريقه عادل امام بالظبط كده، هو الفطار فين؟ حاجه كده يعني. فقالوا لي ليه؟ قلت لهم انتوا عملتوا امتحان قدرات؟ قالوا لي ونجحتوا؟ يعني ودي بقى ابتدت الشخصيه احس بايه؟ بالنجوميه بقى. لا، بان في انا عندي حاجه مختلفه، سوبر باور، قوه خارقه، ان انا عندي امكانيات. انت عارف الطفل في بطن امه هو ما بيحسش بذاته لانه هو في سائل، هو ما يعرفش يعني ايه انا. ولما بيطلع من امه اول مره بيعرف انا لما اكسيدنتلي بيلمس نفسه. خبر ابيض. ابتدي يعرف محيطه، بيعرف انا. فانا كاني طفل واكتشفت في بطن امي وايه وعايم في حاجه 75% فيري افريج. بس ايه اللي خلاك تخش فنون تطبيقيه؟ برسم انا كنت برسم كراريس زمايلي وهم بيلعبوا كوره، وانا كانوا بيركنوني، ما بعرفش العب كوره، فيركنوني اقعد انت، فاقعد اعمل ايه؟ قلل برضه رهيب، ما عندوش حق يعني، ما ينفعش. فين الدبل كيك؟ يعني ما فيش. فالمهم يعني بعد كده بقى ابتديت اكتشف انه لان الديزاين مش بس مهاره عضليه بصريه، انك انت بتقدر ترسم، اللي هو تقدر انك انت تو ابزورب تو انالايز، لانه الديزاينر غير الفنان التشكيلي. الفنان التشكيلي بيشغل فص من المخ بس، لكن الديزاينر بيشغل فصين، الاناليتيكال والفيجرتيف والايماجينتيف. التخيل في فص والتحليل في فص. دي شغلانه البلاستيك سيرجن، المعماري، المصور، في شغلانات فيها تحليل وفيها فن وجمال، الاتنين مع بعض. انا بقى عندي مشكله رهيبه، وان انا ما بعرفش اديزاين، ما بعرفش اصمم، وما بعرفش ابريشيت ديزاين حلو، ودي مشكله. فبضطر الجا للسعر لان ده بالنسبه لي الريفرنس الوحيد لان الحاجه كويسه او وحشه. فمراتي عشان ديزاينر تقعد تتريق عليا وتقول لي انت ذوقك وحش جدا،
بس انا ما قدراتي يعني. طب ايه اللي ممكن نتعلمه من الجيل الاكبر مننا في البيزنس؟ ايه اللي حضرتك اتعلمته من الجيل الاكبر منك؟ الاصول والاخلاق أم، وانا عندي 9 سنين بصيت لقيت في حركه غريبه في البيت. والدي بيتحرك حركه غريبه، وامي في ايه يا ماما؟ بابا اصل شركه اسمنت الونش الرئيسي اللي بيشيل الكلينكر حطه في الفرن اتحرق، فالشركه كده هتقف. والفرن شركه اسمنت دي عباره عن ماسوره طويله قوي كده، هي فرن بيحرق كلينكر، حاجه ماده كده موجوده في الارض ويحطوها وتطلع من الناحيه الثانيه اسمنت. وكان في 3 شركات اسمنت بس في جمهوريه مصر العربيه، فده معناه ان تلت انتاج الاسمنت في مصر هيقف. هيعطل. فابويا رجع من اجتماع، فماما بتقول له ايه في ايه؟ قال لها انا مش عارف انا عملت ايه، بس انا قلت لهم انا اللي هعمل الونش. بس تعمل ونش ايه؟ قالوا قلت لهم لان الونش هيتعمل في 3 اشهر ويسافر في شهر، يعني هنقف 4 اشهر، فاللايننج بتاع الماسوره بتاعت البتاع هيقع، فالموضوع هيبقى معقد جدا. فقال لهم انا هعمل ونش. قالوا له تمضي لان كده هتعطلنا، هتعمله في قد ايه؟ قال لهم في 15 يوم. ده حط. بص ده سيدنا شديد يوسف لما قال له اجعلني على خزائن الارض، محدش حلل اللحظه العبقريه دي. هو ازاي هي بريدكتد انه يعمل اكبر حاله تخزين حبوب في تاريخ العالم القديم قاطبه، انه يفضل يخزن مخزون 7 سنين في صوامع عملاقه ضد الفيران وضد الرطوبه وضد المش عارفه ايه والى اخره. قالها ازاي؟ he didn't do it before and nobody did it before. بس جاله هي دي بقى اللي جات لابويا، جات له I can do it. يعني انا ازاي لما تحسبها ولا لا مش ممكن، ده مهندس كهرباء مش مهندس ميكانيكا. ده زميل. او انا اللي زميل يعني. لا يعني هو مهندس كهرباء ما عملش ونش في حياته قبل كده. ايه الثقه الجامده دي بدون اهتزاز؟ امضي في ايه؟ الدرس بقى ده وانا 9 سنين خليني اكتب. عمل الونش طيب؟ عمل ونش طبعا في 15 يوم، وكانوا بيخطفوا من العمال والماتيريال. لما ابتدى يبان بقى ابتدى نور بقى مع يعني انت فعلا بتعمل ونش يعني بجد يعني. ف الدرس بقى ده لما تدي ابنك وانت عنده 9 سنين انك انت ابوك سوبرمان وبيطير وبيعمل حاجات خارقه، موديل رهيب يعني، هيعمل فيك بلوى بقى. انه يعني ما حدش يعني الكلمه اللي دايما بسمعها، بس يا باشمهندس ما حدش عملها قبل كده. تفتكر بقى الونش وال 15 يوم اقول له ما في واحد بيعمل حاجات لازم ما حدش عملها قبل كده، يعني في حاجه اول مره تتعمل. صح. فجرأتي على اني اعمل حاجات ما اتعملتش قبل كده بقت يعني انه ما استلذش اعمل حاجه حد عملها قبل كده ما اعرفش. احساس الاول حاجه دي مجرم رهيب وادكتيف. احتمالات الفشل فيها عاليه جدا بس يو هاف ناثينج تو لوز. انت يعني مش هتتعمل ما اتعملتش بالظبط. ايه اللي تحب تعلمه للجيل الجنزي او الجيل الاصغر اللي هم دلوقتي بيقودوا السوشيال ميديا او بيقودوا الحاجات؟ ايه اللي احب اتعلم منه؟ لا اللي تحب تقوله لهم او تعلمه لهم. لا هم علموني. هم علموك طبعا. طيب ماشي، علموك ايه؟ علموني انه وهم الجيل اللي قبليه كان فاشل، الجيل ده عنده هيوميليتي، عنده التواضع. اللي هو انهي جيل؟ اللي هو جين زي. اوكي، الجيل اللي قبليه ده اللي هو انا.
في جيل، بس هو جيلي صح. في ان هو راح اتعلم في برينستون صح. وجاي يتنطط عليك ويقول لك أيوة. لا دي انا اعملها ودي مش عارفه ايه وانا بابي يا ابني اللي جاي بقى قال لك اشتغل حنوتي، ايه المشكله؟ اشتغل مكواجي، ايه المشكله؟ عاجبني جدا، جامدين قوي جدا، مشمر ايديه وبيحط ايده في وات ايفر وما عندوش اي نوع من الخشيه. وبقول للكبار واقول لهم العيال دي هتقعدكم في البيت، هم قاعدين. العيال دي جامده جدا وعندهم شراهه وعندهم نوع من الايه التواضع الخفي، انا ممكن اعمل اي حاجه. وشافوا اكسبوجر عالي جدا يعني شايفين على الشاشات دي كل حاجه. ايه اكتر حاجه بتحبها في شغلك؟ يعني بتصحى الصبح كده وانت عمرو حلمي يعني عايز تروح المكتب عشانها. إيه، دايما ساعات ببقى حاسس ان انا بس هتضحك يعني ومش لا هتصدق يعني ان انا رايح النادي. ده احساس رائع. انا لما جيت لحضرتك ما آه. حسيتش ان انا في مكتب. انا الاحساس انك انت رايح تنبسط لانه في جزء ابداعي شديد. طبعا في جزء التاني اللي هو مش لطيف، بس هو هنروح له. الميزه بتاعت انك انت تشتغل في ابداع، في افكار جديده، في عاوز تكسر دوجما، عاوز تغير، عاوز تعمل حاجات انترستينج. الناس اللي حواليك برضو بيشجعوك، يعني ده الجزء الجميل ايه بقى بالذات. الجزء كمل يا فندم. بالذات بعد لما وصلت لمرحلة بداية النضج. دي ايه المرحله دي؟ مرحلة بداية النضج اني اني ابتديت ادمج نظريات بكتبها فلسفية. كل انسان عنده نوع من الفلسفه، اللي بيقرا كتير بيبقى بيتعدي من الكتب، والكتب حلو. بتلعب في دماغه. صح. فلما كنت بتبتدي تقول طب ما انا لازم يكون ليا نظريه في الحياه، ايه فلسفتي، ايه مش عارفه ايه، فتبتدي تكتب عن النظريات والفلسفه دي. الناس تشتمك وتقول لك انا واحد بيقول لي يا عمي بس هو الناس اللي بترد عليك في الفيسبوك دول هو فاهمين انت بتكتب ايه ولا دول بيجاملوك؟ فابتديت الاحظ انه انت ابتديت تتحول للقصه. ستوري تيلينج او سرد القصص. لا، كتابه نوفلز. اوكي. لانه كتابه النوفلز هي الوسيله اللي عملها سارتر، وعملها كل الناس الفلاسفه، هيدجر وكل الناس دي، عشان يحقنوا الفلسفه جوه قالب يقدر يتبلع، زي كده الدواء لما تحط عليه عسل ما تحسش بيه كده، تاخد الحقنه كده وانت باشا، فاهم ازاي؟ فلما عملت كده حصل موقف غريب في حياتي برضو، زي موقف الونش من شركة دهانات. جت شركة GLC قالت احنا عاوزين 5 ديزاينرز يعملوا انستوليشن، هم عاوزين يسوقوا للبتاع. فكل واحد هيعمل مبنى جوه هانجر كبير ونصور ايفنت، وكان ايفنت ناجح جدا جدا جدا. انا في الاجتماع كان في رائف فهمي، وكان في كريم اختجيان وايمي وابتسام، ويعني مجموعه لطيفه جدا من الديزاينرز، واحنا 5. طلعت من الاجتماع بقول للرائف، رائف معماري عظيم يعني، اسمع عنه قلت له رائف انا مش عارف انا بعمل ايه وسط البلد، وهنعمل ايه في وسط البلد؟ طب هو هعمل مبنى، انت هتعمل ارت ديكو، وانا هعمل ايجيبشن ريفايفل، وده هيعمل اسلاميك مش عارفه ايه وبتاع، يعني زي شبه مباني وسط البلد. تحبش انت التشيك بوكس؟ ايه الاضافه اللي احنا بنعملها؟ فين الافيه؟ في ايه؟ قعدنا 3 ساعات على الرصيف
وهو راجل كبارة محترم يعني، رائف شفت محترم. صورته يعني. لما قعدوا على الرصيف 3 ساعات وبنتكلم، وبعدين راح قال ايه، قلت له طب تعالى نفكر، هو وسط البلد في الاربعينات كانت ايه. جات لنا حاجه اسمها البرين رايتنج، يعني نركب الفكره تتصاعد، وقال لي كلمه انكلوجن. قال لي كانت all about inclusion. كان في بوتقة بتسهر الجريكي مع الأرمني مع الإيطالياني مع المصراني مع اليهودي مع كل الصعيدي، كله معجون في كل دي أختي ودي جارتي ودي في بير السلم بنلعب وانسون. دي وسط البلد. وصف عبقري. هو بقى قال الكلمة دي فتح الهويس. عارف حصل ايه؟ شفت الشفايف تتحرك، ودني قفلت، خلاص ميوت، انا مش أيوة شايفه. عارف. وابتديت اكتب قصة قمر، قصة عن بنت جميلة جدا اسمها قمر، 5 بيحبوها، 1 أرمني، 1 كلهم لابسين طرابيش، وكل واحد بيحبها حب مكتوم، حب من طرف واحد مش قادرين يقولوا لها، لأن هي يعني هي مصر طبعا، هي سيمبوليزيشن لمصر للبلد، ودول اللي هم الناس اللي كانوا فيها، ولغايه لما جه واحد انجليزي تطاول عليها وتحرش بيها فابتدوا يجروا وراه. كل ده من شركه دهانات اصلا. كل ده على الرصيف وهو بيتكلم. وانا لما جيت طلعت على المسرح احكي على الفكره، وبقى هيموت من الضحك. قلت له سوري يعني مش عاوز اضايقك، بس انا ما كنتش سامعك خالص انت. وعملت فيلم لاول مره في حياتي رسوم متحركه 5 دقائق بسبب كرتون يعني. كرتون. عمري ما عملت كرتون في حياتي زي الونش كده. ورحت الملحن صديقي عبقري اسمه خالد نبيل، لعمل افوكاتو الكلام ده كله، وقلت له بص انا عندي النص ده كتبته، بص كده فيه قصه قمر دي نعمل بيها ايه البتاع دي. خدها تاني يوم او تالت يوم لقيت حته مزيكا رهيبه متسجله في استوديو باحسن كمانجاتي في مصر، ووراه 8 كمانجات، وراه ناي وقانون عود، كل عمل اوركسترا كله. ما قلتلوش اعمل كده، بقول له ايه رايك في القصه دي بس. وابتديت اعمل وايه ابن الايه بقى، عشان هو بتاع مسلسلات وافلام، فرسمها. فهو بالموازير بقى هو مظبط المزيكا على القصه. وانا بقى رحت راسم كادر شادي عبد السلام، رسمت كادر وحركته في على المزيكا بتاعته، عكس اللي بيعمل موسيقى التصويريه على الفيلم. انا بعكس. انا عايز اشوف البتاع ده، هديهولك هديهولك اخر الحلقه، ابعتهولك اير دروب. نروح بقى للحته السخيفه بقى. ايه اكتر حاجه بتكرهها في الشغل؟ بص، هو انا بقول ان البيزنس مان المصري لو راح اي بلد هيبقى طلقه. احنا بنلعب امريكان فوتبول. صعب قوي نلعب صلح، عارف لا امريكان فوتبول يعني ايه؟ يعني انت بتجري بالكوره وفي حد بيحجز عليك وايه، وبيدي الناس بالكوع عشان محدش يجيب اللي بيجري بالكوره ده. صعب قوي. اوكي. في الكيس بقى المصري انت بتجري بالكوره وانت اللي بتحجز عشان ما تتخبطش، فانت بتنط حواجز all the time. يعني لما كل يوم يبقى في sort of bad news بشكل مختلف، او يقولك مش عارفه ايه، وانت عارف يعني مش عاوز اوضح اكتر، ولكن انت بتنظ. لازم تبقى very creative، لازم يكون جلدك سميك جدا في تقبل يعني واحد صاحبي راح بيت بيل جيتس، اتعزم في بيته،
فقال لك يعني ما انا لازم اساله سؤال يعني ما اخد اي منه اي حاجه. حاجه اه يعني. يعني عارف الاحساس. يحسس عليه كده اقول يعني انه قال ياخد لي، منه يعني بركه. حتى اقول انه قال لي. فقال له ممكن تنصحني بحاجه؟ قال له كلمه جامده جدا وبحبها يعني، قال له you have to learn to enjoy bad news. ده يحب مصر يعني. مم. يجي بقى يعني يقدم على الجنسيه هنا. ف سبيكينج اوف ذس، هقول لحضرتك قصه سريعه. احنا عندنا احدى الشركات عشان تدور عايزه 200 مليون دولار في السنه عشان العجله تدور، يعني بدون ذكر اسامي يعني. فجينا في احدى السنوات من فتره كده، عرفنا ان محدش هيدينا حاجه بسبب حاجات كتير مش عايز اخش فيها، والشركه محتاجه 200 مليون دولار عشان تشتغل. الفلوس ما جاتش والشركه عاشت. لما ترجعني انا ما اعرفش حصل كده ازاي، اتس نوت، يعني ما فيش منطق، بس بقول احنا عاشت. هو عشان اللي بيمشي المش ما فيش بقى. فوق. يعني رقم مزعج، وما جاش منه ولا دولار يعني، بس عاشت. بس طبعا صغرت واتغير شكلها، بس كملت واتباعت. انا عاوز اكمل لك، بس احنا كنا ايه اللي دخلنا في الحته دي؟ عشان انا بتكلم في حاجات كتير ايه وهتوه. اكتر حاجه بتكرهها في الشغل؟ ال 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 نط الحواجز. آم، انا عاوز ارجع تاني بس الحته اللي قبليها، السؤال اللي قبليه انا وقفت فيه. اللي هو ايه اكتر حاجه اكتر حضرتك حاجه احبها، اه وقلت لك انه بدايه النضج، وبدايه النضج دي GLC ده خليني ابتدي اوظف الدراما في التصميم. لان بعد لما عملت القصه بنيت المبنى اللي عملته على ابستراكت ليه الخمس مداخل بخمس تلوان بيمثلوا الخمس. يعني قمر دي بقت مبنى؟ قمر بقت مبنى، خبر قصه بقت ابيض. مبنى، وطالعين على سلم في خمس تلوان، كل ما بيفقد اللون بيروح على الابيض ب 25%، كل سلمه عمال بيدوب لغايه لما يطلع على الترابيزه اللي كانت بترقص عليها قمر في رمضان. ده انا وكانوا افتكرت القصه وقفت كلهم عند الكرتون. لا القصه يعني مبنى اتعمل. تحولت. ما انا هبعت لك الفيديو حوالك. المشكله بقى دي الليرنينج، ماشين ليرنينج اللي عندي بقى حولني لان انا مش عارف ارسم اي حاجه الا لما يبقى في اكتب قصه. لها قصه. يعني جالي سيمراميس عاوزين يعملوا التراس بتاع اللي على النيل، عاوزين يعملوا ديزاين سيراميس انتركونتيننتال. انتركونت. الراجل جه قال لي الالماني، قال لي عاوزينه وعاوزين نعمله مطعم لبناني. رحت عامل قصه اسمها سيمراميس 1921، وعملت شخصيه جورجيت بنت مارونيه حبت واحد درزي ايام 1921، واضطرت تهرب مع عيله الاطرش وتيجي مصر عشان كل ده عشان التراث؟ تعيش. كل ده عشان التراث. ايه بقى الهلوسه دي بتعمل لك ايه بقى؟ انا خلاص تحولت لمنسق مناظر سينما. انت ارت دايركشن. انا بقيت كليرلي شايف خبر ابيض. الست، شايف يعني مثلا مش معقول مثلا لما اجي اعمل بيت واحد فقير فوق السطوح، ما انا هحط رف وعليه جرايد ومش عارفه ايه، واحط ولازم الحيطه تبقى مقشره. رحت قصر، لازم ابني قصر واحد شرير، قصر واحد طيب. فحولت الانتانجبل بيهيفير للبرودكتس ل feelings and emotions. فده نط بيا نطه غير طبيعيه. بس التفاصيل دي بتخلي منتج حضرتك مختلف، بيتكلم، يعني هو مختلف، بس طبعا مجهود ذهني والبني ادمين اللي معاك بتتعب يعني. يعني لازم هنا بقى الحرفنه ازاي توصل انه هو لما تقعد مع واحد في طياره ولا تعرفه ولا يعرفك، وبعدين مش عارفه ايه فتح الكوبايه مش عارف دلقت فتحته حديث، راجل بيتكلموا
طب، هندسه، سياسه، اقتصاد، بتاع. في الاخر انت بتقول له ايه، هو حضرتك مين بالظبط؟ يقول لك اصل انا مش ايلون ماسك، اي حد اه جامد. بس لو كان عمل ريفيرس وقال لك على فكره انا ايلون ماسك وانت اوعى وشك وبتاع، انت ما كنتش حتى تمتعت. بالستوري. فهو شكله اه ابن ناس، اه زي المنتج اللي هو ابن ناس. مش مهم تعرف بقى القصه بتاعته، بس انت شايف في دبث، في عمق. في لايرز، زي انتوني هوبكنز كده لما يمثل اي حاجه انت شايف رهيب. ملفي تقيل قوي. لايرز. تقيل لو قوي. قال لك هلو بتتخض. انت كلب يعني، وراه مليون لاير. في دبث، في لايرز. على المستوى المصري انا بالنسبه لي عبله كامل عبله جامده. رهيبه. يعني اه يعني انا مش فنان ولا بفهم، بس لما بتتكلم انا بحس الضحكه في حته والزعل في حته والميكس. طيب، في رأي حضرتك ايه اكتر استثمار صح الفترة الجاية؟ انا عارف ان ده سؤال يعني بالنسبة لك بيستخدم الحتة في الدماغ الشخص الغلط بس تماما. I want to know، يعني عايز اعرف عمرو حلمي لو معاك مليون جنيه هتعمل بيهم ايه؟ ولازم تحطهم في حاجة. طبعا لما شات جي بي تي قال لك ان الراجل ده فقري، الراجل ده فقري و... والفلوس هي التول بالنسبه له. بس انا يعني السؤال الاقوى منه هو لو جيلي 10 مليار دولار هعمل بيها ايه؟ ده سؤال اصعب. انا بتمنى ان يجيلي الرقم ده. عاوز اشتري فندق سمراميس، انتركونتيننتال تهده. وارجعه تاني سمراميس الاولاني. هو ايه سنة كان فندق زي فندق كاتاراكت كده، لو رايز واطي. لو رايز، فيري بال ايبوك، حاجه رهيبه جدا. ههد جراج العتبه وابني الاوبرا تاني. هتعمل ريفرس. هعمل ريفرس الايكون كلازم، عارف؟ هروح للقاهره الفاطميه، البيوت اللي حوالين رهيبه. هكمل بنى السور بتاع القاهره اللي اتقطع بطريق بشارع الازهر. I don't know why هم قطعوه، وكان ممكن نفق الازهر خلاص يعني يبقى نكمل السور. وهعمل هعيد بناء كل المباني بالطراز الفاطمي والمملوكي. كل البيوت الصغيره اللي ملاش اي قيمه تاريخيه مبنيه. و هسكن فيها أدباء، شعراء، مصممين، فنانين، لأن أهم حاجة للحفاظ على هذه الأماكن السوفت وير مش الهارد وير. الناس اللي جواها. وسط البلد باظ بالسوفت وير. صح. لما بقى في أيوة. الناس الكويسة ثابت هيبقى معايا شوية فلوس هشتري بيها شوية عمارات في اسكندرية. خلاص بتقع اسكندرية القديمة، عاصمة العالم. رهيبة. نيويورك. رهيبة. نيويورك العالم القديم. نيويورك العشرينات والثلاثينات والاربعينات، حيث كان الناس بتسافر. الفاشن كله والموضة الناس يا عم الأوروبيين كانوا بيطلعوا البحر عكسي، كانوا بيموتوا في البحر عشان يجوا اسكندرية. فدي بتقع دلوقتي، بتنهار. This is a very big investment عشان نرجع اسكندريه العمارات بتاعتها والى اخره. ان في عندنا ميراث تاريخي رهيب. عاوز اعمل الساقيه اللي كان بتطلع الميه لسور مجرى العيون، ان انا اجيب الميه في ساقيه خشبيه كبيره. شوف صورها يعني. في صوره لها. حاجات دي دوبل يعني. بس لو اديتني فلوس اعملها. 10 مليار دولار. طب احنا عندنا بيتش دلوقتي من مستر عمرو حلمي بيريز 10 مليار دولار عشان يعيد الميراث التاريخي في المباني المصرية القديمة، ويعمل ريفرس ويرجعها، ويرجع اسكندرية لحاجات معينة، ويرجع سمراميس لسمراميس، ويرجع
كل حاجه. انا عامل كتاب اسمه القاهره 2200 لجيل هيكون اكثر استناره من الجيل بتاعنا، ويكون قادر وفهم ايه الجوهره اللي موجوده معاه، وهيبتدي يتعامل بالطريقه دي. بس ساعتها الحقيقه مش ما عندوش ريفرنس، يعني مش صح. عارف هي الشوارع دي كان فيها ايه، هيكون كله وقع. فاحنا عاوزين نعمل رساله في زجاجه للجماعه بتوع 2200 ونحط فيهم صور المباني اللي البلو هتقع برنت دي القديمه. والبلو برنت، وده هيتكسر وده يقع وده مش عارفه ايه وهنا كان ايه وبتاع، والراجل يجي يفتح يقول لك والله يعني نبني بقى. ليا صديق اسمه طارق الجندي بيعمل ووكس كده بعد الجمعه بعد الصلاه بنصلي في الازهر. نزلت معاه مره واحده وبنمشي في القاهره القديمه. انا ما كنتش مصدق نفسي، تبقى ماشي في حاره فيها 3 تكاتك وست فرشه وواحد بيعور واحد وبيزقه، ومره واحده تلاقي مبنى طالع من الشانزليزيه. والله ما بهرج، يعني بالنسبه لي ده في حاجات مس رهيبة. بليست جوه. وبعدين تلاقي بلكونه رائعه وتحتها ورشه بتاعه نجاره. مش تقليلا من الورشه، بس في اي حته في العالم ده الناس بتدور على على ده يعني. بس ان شاء الله يجي لك ال 10 مليار دولار يا عمرو بيه وترجع يعني لنا ارجوك الفند ده احنا محتاجينه. طيب بالنسبه لحضرتك ايه الحاجات اللي بتعملها مع الفلوس في يومك او في حياتك؟ بتحوش ازاي؟ بتصرف ازاي؟ بتفكر ازاي في الكاش؟ ولا برضو ده مفيش؟ لا طبعا، يعني ما انت اي حد بيدير كشك سجاير مش شركه صح. هيبقى الفلوس ده موضوع يومي، وبيجي لي تقارير وبيجي لي ايه وبالذات انت في ازمه طاحنه في دولار ومش عارف تسعر، ما حدش عارف يعمل تسعير، فلازم تو بي فيري كرييتيف، لان لو ما كنتش كرييتيف في التعامل مع الفلوس انت ممكن بتلف عكسك. تقفل. اه هتقفل. اه هتيجي وقت انت بتاكل نفسك عمال تصغر تصغر تصغر. فانت اكيد موضوع المال ده موضوع مهم جدا، لان ده التول اللي بيشغل زي النفس. وانت بيرسونلي ما بتفكرش في الموضوع ده؟ ما يعني بتفكر في توزيع الفلوس؟ هتشتري ايه؟ هتجيب ايه؟ هجيب ذهب؟ هجيب عقار؟ هجيب عربيه؟ هشيل حاجه على جنب؟ ولا your money is your work، او شغلك هو حياتك هو فلوسك؟ يعني انا الدكانه يعني. شايف ان انا عندي هدف في حياتي، وانه ربنا مصمم الشخص ده عشان يعمل حاجة معينة. مش يعني مرة قعدت أسأل صديقي ده، أقول له صديق ده اللي هو الاي اي. بقول له إيه تفتكر ستيف جوبز كان بيبص للمال إزاي؟ نفس الإجابة بتاعتي، يعني أنا وستيف جوبز زي بعض. نفس الإجابة. هو راجل مش بيبص فلوس خالص إلا كتول إنه يعمل حاجة للبشرية. خلي بالك، الفلوس، النفوذ، الشهرة، الإنجاز. فأنت يا إما أنت في كلاب كده لازم تفتح باب وتخش منه، باب الفلوس. في ناس هو هدفه في الحياة، متعته في الحياة ربنا خلقه كده يعمل كاش. روتشيلد وما يفكر ازاي ده. اول لما واحد بيتولد من روتشيلد بيعمل له تأمين على الحياة. انت عارف القصة دي؟ اي طفل بيتولد في عيلة روتشيلد هي غنية فور ايفر. ليه؟ بيأمن عليه، والتأمين ده بيخش من اللي بيأمن عليه المستفيد، مش هو فند. ده منتج يعني. ده يعني عيله كلها، يعني البيبي شغال معاهم بيشتغل ينزل يشتغل على طول. وفي النفوذ، انا عاوز ليا كلمه مسموعه، انا عاوز ابقى قوي. وفي الشهره، انا عاوز ابقى مشهور. انا عاوز كل الناس تبص لي امشي، الناس تشاور عليا. وفي بقى اللي عاوز يبقى يبص لنفسه في المرايه
ويقول انت واد جامد. انت مش الناس يقول عليك، مرايتك اللي تقول عليك. عايز اقول لحضرتك حاجه سريعه. بعد احدى شركاتنا كانت يونيكورن او مليار دولار يعني، ولسه بقى طالعين على فوربس وسي ان ان وبتاع، فزوجتي يعني كان عاجبها بيت معين، فقلت لها معيش فلوس. فطبعا يعني انت بتهرج. انا عارف ان هي جوه مخها انا كذاب مم. يعني، يعني والله. فقلت لها لا احنا يعني ممكن واحد في واحد في واحد ونكبر لده. فانا قاعد لوحدي كده بقول هو انا ليه معيش فلوس؟ بعدين اكتشفت ان انا كل الفلوس اللي انا عملتها حطيتها تاني في اللي ممكن يبقوا زي ده. فجمعت ان انا مختلف. وبعدين ريستيتي يكلموني اقول له والله يا ابني والله العظيم ما معايا فلوس. وده معناه ان عمرك ما هيبقى عندك فلوس بالمعايير بالظبط. اللي هي بتاعت الناس اللي بتصرف الفلوس. بالنسبه لي ممكن على الورق الحمد لله ابقى كبير جدا ورانكت والكلام اللي بيقعد يحصل ده اللي انا مش فاهمه اصلا، مش فاهمه، وبضحك عليه وبكلم الناس اقول لهم شيلوا الفيديوز دي لان الفيديوز دي غلط. بس انا تعريفي مختلف عن تعريفهم. انا معيش الكاش بس عندي الحمد لله بس هو بالنسبه لك الفلوس تول بالظبط. الله ينور فور عليك. سكسس، literally for building new things، لبناء اللي هو اشياء. نرجع اه سكسس اه اللي هي المرايه اللي هتبص عليها. يا واد يا نجاتي، عملت ايه انت النهارده؟ انت جامد، اه انت طلعت واد جامد. هي دي الاحساس بتاع الانجاز اللي هو. خلي بالك كتاب مهم قوي قوي اللي هو قصة الحضارة بتاع ويل دورانت. الكتاب ده خطير جدا جدا جدا، اتعمل من قصة الحضارة قصة الحضارة. قصة الحضارة بيقول لك انه كل حاجة بيعملها الانسان بتبتدي من الخلية الأحادية. الخلية الأحادية دي سنجل سيل أميبا، سنجل سيل اللي هي أيوة أول أيوة. نوع من المخلوقات. الخلق. بداية الخلق يعني. بالظبط كده. فلازم عشان تفهم الإنسان لازم تفهم الخلية دي. إيه المشاكل بتاع الخلية دي؟ إنها تعيش. عشان تعيش يبقى أول حاجة سرفايفل، ولكن في خلية تانية جنبها، حبة الأكل اللي موجودين والماء اللي بالسكر اللي هتعيشني دي عمالة تشفطها، يبقى تاني لو كومبيتيشن. الكتاب الكبير ده ملخص لكتاب كبير قوي قد كده. تالت حاجة اتعلمها من الكتاب هي إن الخلية دي لما بتتكتل مع خلايا زيها نقدر نحارب أي حاجة. فبيقول لك إن البوبيوليشن is a very important thing. التعداد مهم جدا والتكتل مهم جدا. فالعناصر اللي بيحكمها البشريه هي السرفايفل، المنافسة. لا هو السرفايفل الأول وبعدين المنافسة. السرفايفل وبعدين المنافسه وبعدين التكتل. البقاء والمنافسة والتكتل. البقاء والمنافسه والتكتل. قيس بقى اي حاجه بقى، بتشوف اسرائيل بتعمل ايه في مش عارفه ايه، بتشوف اي موضوع في الدنيا هو جاي من ده. مبني على سرفايفل، كومبيتيشن وبوبيوليشن والعدد يعني من الناس. طب اسال حضرتك سؤال، هل في حد قال لك زمان نصيحه كويسه في الفلوس وطلعت مفيده؟ واضح ان ما حدش قال. طبعا في مصر يعني ما مش عاوز ابقى بتكلم كلام مثالي، لكن كان عندي صديق عصامي يمكن معهوش اي شهاده، كان one of the biggest businessmen في مصر. والراجل ده كان عنده صفاء وعنده intuition رهيب من ناحيه الفلوس وازاي يجيبها. ربنا مديله اللي هو كونسيبت عبد الغفور البرعي يعني. بالظبط. كان يعني بيقدر
وكان دايما يقول لك الدولار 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 يا عمرو الدولار يا عمرو. ماسك في الدولار. يقول لي الدولار ده كان من الناينتيز، يعني بيتكلم على كانش لسه موضوع فيه ما كانش الهايب. لسه فيه البتاع، وهو عارف وقاري الموضوع. ولكن بما اني واحد زيي الفلوس التاجر غير المصنع. انا مصنع. التاجر همه رأس ماله. هو رأس ماله بيزيد ولا بينكمش؟ لو بينكمش كارثة بالنسبة له. الصانع it's production is like a flowing river، يعني حاجة بتتفرج بتمشي. عليها بتعمل رو ماتيريال بيطلع برودكت من الناحية يبقى مطبخ. التانية. فهو حاجة، فلو عائلة العملة نزلت العملة فأنا بجيب بالغالي وبعمل بالغالي، ما أقدرش أكتنز رو ماتيريال. النصيحة اللي سمعتها كتير فلوس، الفضة، الذهب، الدولار وإلى آخره. بس فقري بقى. لا، هو السيفنج او التحويش في هذا الزمن اظن ان هو بيزنس في حد ذاته. اللي بينصحك غالبا مستفيد من ان هو ينصحك النصيحة للاسف. I think نسيبها على الله بقى وزي ما تيجي. أنا شايف إنك أنت يعني مفيش حد تقدر تنصحه أكتر من ولادك، يعني أهم صح. حاجة في الدنيا. وأنا شايف إن أهم استثمار عشان تقول لهم يعملوا إيه في حياتهم، مش إنك تقول لهم يعملوا فلوس، انك تعلمهم يعملوا فلوس او ينتجوا. إن هو منتجين. تعلمهم يبقوا عندهم قيمة. صح. والقيمة دي هي باي ديفولت هتجيب لهم فلوس. صح. فإت إز يعني باي برودكت من ورزق هيترزقوا. ربنا يرزقنا جميعا. هسأل حضرتك سؤال كليشيه برضو تاني شوية. لو قابلت عمرو حلمي الصغير لسه في فنون تطبيقية داخل واكتشف انه مختلف، هتقول له ايه؟ هقول له نخش فنون تطبيقية، تخش معهد سينما. ده ميجر. ده عمرو حلمي يعني. ده انا اعرف ناس بتخش فنون تطبيقية عشان انت بتخرج منها. لا، المفروض كنت ابقى مخرج. سوري يعني. لا تمام. بس انا بشوف الاخراج رهيبة. هو بيجمع كل الفنون من ضمنها الشغلانه بتاعتي. فكرتش تخرج فيلم؟ لا، بس يعني لو عندي عمر تاني هشتغل الشغلانه دي، لان بكتب، واحلى مخرجين هم اللي بيكتبوا. كمل الدايرة يعني. فبيكتب وينتج ويخرج، ده بيبقى جامد جدا. انما اقوى الافلام بتبقى المخرج كاتبها. حاسس قوي وهو بيكتب بيبقى متخيل المشهد، ومتخيل ده جاي منين وخيل منين، والمزيكا في ودنه، والإضاءة في ودنه، والديكور في ودنه، كله في ايده، كله في تخيله. فأنا شايف ان ده أعلى أنواع الكرياتيفيتي، بلس التأثيرية بتاعتها جامدة جدا. أنا لما عملت الفيلم بتاع قمر ده واتعرض على شاشة كبيرة يوم الحفلة بتاعت الافتتاح، كده الناس سقفت بقى ناس عيطت. انا اتكهربت. احساس تاني خالص. اشتغل في خشب. ده مطبخ. اشتغل في حاجه بارده جدا سمجه. يعني انت مهما عملت ما مش ممكن تدي اخرتي. الله حلو قوي يعني اخري. لسه تعيط. واحد جه يقول لي انت خليتني ارد على السؤال بقالي 25 سنه ما مش عارف اجاوب عليه. اقول له ايه؟ يقول لي اصل انا لما كان حد بيسالني انت منين، ما بقاش عارف الاجابه، لان ابويا مغربي وامي سوريه وعندي جنسيه سويسري، وانا لما حد بيسالني مش عارف اقول له انا مغربي ولا انا لا. فانا بقى عندي رد. قلت له ايه الرد؟ قال لي انا مصري مغربي ومصري قمر سويسري ومصري. خلي بالك مصري الكلمه دي التركيبه بتاعت مصري ارماني، مصري يوناني، مصري. انت واخد بالك؟ دي ظاهره بس موجوده حوالينا. كلمه
بس انت ما بتقولهاش وانت في دبي. لا يعني ما بتقولش انا دبياني مصري، انا دبياني ليبي. لا احنا النسيج هنا قديم قوي يعني. بالظبط. انا امبارح كنت بسال مراتي بقول لها انا بكره يعني مش ام هوستنج عمرو حلمي يعني. مراتي اركيتكت صغنون كانت في الكيمي. قلت لها هو ليه عمرو حلمي عمرو حلمي؟ قالت لي عشان عمل قيمه للمطبخ. ده ردها يعني، وخلى البني ادمين تغير فكرها على ازاي المنتج الخشبي اللي كان في البيت ده بقى ليه سعر وليه قيمه والناس بتقدره. فعندك تأثير في جيل مختلف يعني، ربنا يديك الصحة. بس هقول لك طبعا انا بحب يعني ايه، انا بؤمن ان مفيش في الحياة اختيار، وبؤمن ان ربنا كاتب لنا صح. مسار لازم نمشي عليه. والفكرة اللي ادهلنا ربنا، انت بتقول انا جات لي فكرة، ما قلتش انا عملت فكرة. ربنا هو اللي بيجيب لك فكرة. يعني هو اللي بيحيي لك. ربنا اوحى لي وانا لسه بادي ان انا اعمل حاجة غريبة جدا، ان مفيش حاجة ارسمها الا مبنية على بلد او ثقافة معمارية. فالمطبخ هو احسن حاجة تقدر تعمل فيه كتل زي البازل كده يعني. يعني كأني دي سكاي لاين اوف نيويورك مثلا. عملت مطبخ نيويورك؟ عملت عندي مطبخ اسمه مودرن كلاسيسيزم. كلام بقى اقعد اقول لك كلام مكلكع قوي. بس اول حاجه عملتها كانت المطبخ النوبي، وجالي ناس من نيويورك ريزولي وعملوا معايا كتاب وبتاع على المطبخ ده، لانه كان اول مره حد يكسر النمط، نظريه الونش. اللي هو برضه رجعنا للاوريجن. للوالد. انه واحد صاحبي قال لي تعالى اعمل لي مطبخ، ومراته سوريه، فقالت لي، قلت لها اعمل لك حاجه نوبي بقى، فعملت له مطبخ نوبي. بعد ما خلص اتفرجت عليه كده، طلعت قعدت اشتم نفسي، انت جبان. ليه؟ لاني اتعاملت معاه سوبرفيشلي. ده اللي خلاني اصلح غلطتي واعمله كله بالقباب والفولتس وتخيله حقيقة زي قرية نوبية، وابنيه بطوب. فانا اول مرة ابني مطبخ او اول بطوب بطوب وقبب وفولتس. وطلع يعني وده اللي جاي بقى من نيويورك عشان صوروه. ده هو ده اللي عمل ده اللي عمل ما انت وات از براند؟ وات از براند؟ يعني ايه براند؟ انا عندي شرح بلدي جدا. قول. ان لما تقول حاجه تاسوسييت بحاجه قويه. بس تبنيه ازاي؟ وات از ده شقه بقى. البراند ببساطه هي شجره، الراجل لما حطها ما حطهاش في الغابه، لانك لو حطيت الشجره بتاعتك في الغابه، انت اصلا الغابه فيها شجر استابليشد واعلى منك، الشمس مش هتجيلك. صح. ومش هتبان، تشابه علينا البقر. فحطيت الشجره فانت لازم تطلع بالشجره بتاعتك في حته على تبه كبيره عاليه كده وتحطها، فهتبقى مميزه. فده شرح. the brand is something which is it has a style of its own وفيها differentiation policy. فانت لازم تبني البراند بتاعك على differentiation. لازم يكون differentiation في الكاركتر، لازم يكون differentiation في الايكونايزيشن. يعني لما بتشوف حاجه تتعلق بالبراند ده بصريا بتعرفوا ان ده براند الفلاني and so on. فالصدفه ربنا اداهالي انه دخلني في سكه ان انا اعمل ثقافات معماريه، مطبخ هندي، مطبخ اندلسي، مطبخ ده اللي عمل ياباني. الكسب ده اللي عمل الكريسبنس بتاعه الديفرنشيشن. ده اللي خلاني دايما
شارخ والتانيين عطلانين، لان هو هيعمل ايه؟ ما التاني بيعمل مش بوتاجاز لعبتهم. هو بيعمل بوكس. أيوة. اتس ا بوكس بزنس. وات از ذا كيتشن؟ اتس ا بوكس. الدولاب بتاع الوردروب برضه اتس ا بوكس. فانا حولت البوكس لحاجه ايموشنال، بتدوس على زراير تاريخ وقصص وبتاع. الليفل التاني بقى، ليفل الوحش اللي انا فيه دلوقتي، هو ان انا مش بهيج مشاعرك التاريخيه، انا بهيج الايموشنز الدراميه اللي جواك، ده ليفل اللي هو ازاي انت بتشوف ايموشنز، بترجم ايموشنز، ودي الحته الاصعب. طيب نروح لسؤالين، وهسأل سؤال شخصي وبعدين هنطخطخ كده شويه، عشان لو قعدنا حضرتك بصراحه Forever. ما يتزقش منك. شايف ايه التطور اللي بيحصل في مجالك ومستعد له ازاي؟ يعني بيجي لي كتير قوي يقول لي انا هعمل لك حاجه اي ديزاين، بلاش بقى تروح لحد. شايف تطور ايه؟ بص يا سيدي، العمارة والتصميم في مأزق شديد جدا جدا جدا. مأزق شديد. ليه؟ لأنه هو وصل لمدرسة اسمها المينيماليزم، اللي هي تلخيص والتبسيط وتشيل ديتيلز وبتاع، والناس خلاص وصلوا دلوقتي على ان هو لازم يخرج من الموضوع ده. ابتدت يبقى خلي بالك انه حاجة مهمة جدا، انه art precedes fashion and fashion precedes design. art او الفن يسبق الموضة والموضة تسبق التصميم. ماشي. فلو عاوز تعرف النهاردة بعد 10 سنين التصميم هيبقى فين، لازم تبص على الارت. البنطلونات المقطعة، مش حد هنا لابس بنطلونات مقطعة اللي هي في وبتاع والفانيلا اللي عليها ما عرفتش اعملها، ادلق بويا وكده، دي ما دخلتهاش. ده ارت. اتس ان ارت ويف. راح ليه اللوحه بتتباع بتاع دونست ولا هيرست، ده اللي بيقعد يرش كده بويا، ده بروتاليزم. مدرسه راحت للفاشن، راحت قطع البنطلون والتيشيرت قطع، اعمل، ادهن، اعمل، ده بروتاليزم. راحت للفرنتشر عندنا، انك بس بقى بعديها بمده بقى طويله، حط عقد في الخشب اللي كنا بنرميها، حط بيز للترابيزه دي حديد مصدي، وبقينا نخلي بقينا نعمل حاجه تخلي الحديد يصدي بسرعه كمان. ايوه ف المأزق بتاع انت عمرك شفت فيلم ساينس فيكشن في انتيريورز ملا دماغك؟ لا. من سنة من 40 سنة، من 30 سنة اتعمل فيلم اسمه اوديسي 2001 بتاع ستانلي كوبريك. الفيلم ده كان في السيفنتيز، بيتكلم على 2001 2001 اللي هي خلصت من 2001 يا جماعه، وانت عندك مش عارفه 16 سنه وانت شايف 2001 دي 2001 شوف الدنيا فيها ايه. عامل بقى جايب واحد ماسك موبايل بيكلم مراته من محطه مداريه في السماء، بيكلمها ببيكتشر ولا 2100. بس تلاقي بقى ايه، تلاقي الديزاين من ساعتها وستار تريك نفس السكه اوبليفيون ومش عارفه انتيميون وكل الكلام ده، تلاقي انه واقف. ايوه مفيش حاجه زي الاي اي كده طيارته. يعني مفيش اكسبوننشال. يعني انت مش شايف ان الاي اي هيخبط في الديزاين؟ هو بيعمل بالبرومبت
بالبرومبتس اشياء وحاجات صعب جدا. يعني مره بلعب في الديزاين مع الايه، ما كنتش معترف بيه خالص، وبقول كلام فارغ، والبني ادم هو البني ادم، وبعدين ب... ب... بعمل معاه حاجه محدش يقدر يعملها ولا يفهمها. عاملين براند اسمه يونج. البراند ده مبني على فكره التحرش، مش التحرش، البولينج، التنمر. التنمر. بايخه قوي كلمه تنمر دي. وولد كان اصحابه بيضايقوه في المدرسه، فتحول لغوريلا سوبر هيرو. طب ايه علاقه ده بالفرنتشر؟ انت بتحكي قصص ولا بتاع؟ هو بيحارب 10 شخصيات من المجتمع المصري، كل شخصيه منهم سوبر فيلن. لغايه هنا قصه حدوته كرتون ومارفل، ودخلنا في الكرتون. اعمل كنبه للانفي، واعمل كنبه للسادستيك، واعمل كنبه للحماده عز والمأنتخ، واعمل عارف الخطايا السبع؟ في كرتون كده. بس انت بتصمم حاجه لمشاعر سلبيه. فاول مره اصمم مشاعر سلبيه، ونش برضو كان برضو حاجه ما حدش عملها قبل كده، وبصمم حاجه فيها ايموشنز نيجاتيف، وابتديت اعطل. ما فيش ريفرنس، ما عندكش ريفرنس. يعني ازاي تعمل كرسي سادستيك؟ تعمله ازاي؟ ما اعرفش اعمل كرسي. لا، يعني ازاي تعمل فيه مشاعر صعبه السادزم، صعبه قوي، او مشاعر الحقد؟ هنا بقى اخونا ده فاهم حاجه الناس ما تقدرش تفهمها. هنا دي الحته بقى اللي هي ايه، الليفل الاعلى بقى، الليفل الاعلى، لانه هو فاهم يعني ايه حقد، وفاهم يعني ايه كرسي، وبيعمل حاجه اسمها ريبيتيتيف تاسكينج. بيعمل في الثانيه مثلا دشليون محاوله عشان يوصل ان هو يتجوزهم لبعض. انت ما تقدرش كبني ادم تعمل ريبيتيتيف تاسكينج، مستحيل. هنا الاي اي يشتغل، ويطلع لك بقى حاجه كرسي غدر وكرسي طيبه بالظبط كده. لو لا قدر الله خسرت كل حاجه في حياتك، هتصحى الصبح تعمل ايه؟ معكش ولا مليم، واسمك محمود حلمي ومحدش يعرفك. هروح معهد السينما. ربنا ما خلاص، ما تعالى انت دلوقتي شلت مني الاحمال، قطعت الخيوط. ما انا دلوقتي انت عارف اي بيزنس ما تقدرش تخرج منه. ما تقدرش تخرج منه الا بصدمه الموت دي، اللي هي ايه، خسرت كل حاجه. ده الحاجه الوحيده اللي تقدر تخرج منها من بيزنس، الا لو IPO بقى، وبيع الاسهم بتاعتك والحركات بتاعتكم دي. لكن بالنسبه للفعلاتيه اللي زينا، اللي هو الصناعي وعواد باع ارضه وكده اهو، المينتاليتي بتاع الشخصيه الكلام بتاعي ده في الشغل، لو فقد كل حاجه هيبقى فري. احكي لك قصه على موضوع الفري ده. مره كنت بروح لثيرابيست في انجلترا، فكنت بايظ خالص من سنتين، بايظ يعني، شايف ان انا حمل تقيل ومش قادر استحمل، وحاسس ان كل حاجه تقيله عليا. فقال لي تخيل ان انت قاعد في اوضه، وراح جايب لي حبال، وابتدى يحط الحبال فيرتشوال مش رابطه فيا حتى كده، وابتدى يقص الحبال دي، وقال لي ده حبل الفاميلي، ده حبل مش عارف ايه، ده ناو يور فري. قلت راجل الهبل ده عبيط ده ولا ايه؟
دفعت فلوس في الارض، خرجت من الباب عنده، مشيت 10 كيلو، ورحت مصنع شوكولاته. والله العظيم. انت متخيل اللي هو وداني فين؟ كنت رايح ميتنج قبل المانجر بتاع الفلوس اللي انا حاططها في مش عارف، ما رحتلوش. فلما بتسيب كله كده بتروح لحته تانية. رحت مصنع شوكولاته بيقلبوا شوكولاته ويدوك شوكولاتايه وتقلب انت واتبسطت جدا وروحت نمت. طبعا الدنيا راحت في 60 دقيقه في الشغل، بس تمام. طب عندي سؤال شخصي شويه اساله لحضرتك، بعدين نطخطخ بقى ليه اسئله زي رايح جاي كده. هل بتشوف ان اللي عمل الفرقعه بتاعت عمرو حلمي وخلاه دي عمرو حلمي هي انك عملت مطبخ لعمرو دياب ويسرا والراجل الامريكاني والست الهنديه والناس المشهوره دي، ولا قدرتك على مجرد الاستمراريه في نفس الشيء لمده طويله؟ ولا ده ولا ده. امال ايه؟ because أنا كنت بدي خدمة شخصية جدا للعميل بتاعي. تيلر او مفصله يعني. بص، هو اللي لفت نظري الموضوع ده يوسف إدريس كتب عني صفحة في الأهرام، فلقيت يوسف إدريس يعني يكتب عني أنا صفحة. فلقيت ألاحظ إن أنا بقدم حاجة أكتر من مطبخ. أنا مش بقدم مطبخ، تقدم ايه؟ بقدم نموذج. فاللي بيجي كان عندي ما كانش بيشتري، كان بيشتري عمرو حلمي، ما كانش بيشتري المطبخ. انا كل اللي زرتهم اللي واخدين مطبخ من حضرتك قبل ما يقول لي صباح الخير يقول المطبخ ده انا واخده عند عمرو حلمي، ويقعد يشرح لي وانا مبقاش فاهم بصراحه يعني. فدلوقتي فهمت. هو في حاجة، عارف لما مش عمرو حلمي بقى، بياع شاطر أو لطيف في محل وانت بيبيع لك وانت عاوز تشتري منه، ايوه وانت مش مهم تشتري منه ايه. ايوه عارف بس ده. انت هو جميل ولطيف وبيحببك في الحياة، بيحببك فأكيد my communication skills هي اللي عملت والنموذج بتاع، خلي بالك برضو الوقت والزمن. انت لازم تعمل في حاجه في الاي اي الجيل الجديد اسمها contextual text، حاجه كده جديده اللي هي بيحطوا في الكونتكست بتاعي كان ايه، اللي هو السياق اللي جاي منه ايه، فعلى السياق اساسه اللي انا كنت معناه فيه ايه؟ اللي اتولدت فيه كان ايه الاوبشن بتاع امي تشتري منين مطبخ؟ من نجار في دمياط. صح. فانا كنت اول جيل اللي هو بقول لك الجين زي بقى بيعملوه دلوقتي، العيال اللي بتوسخ ايديها، بتشتغل بتشمر وبتخش تحت العربيه ميكانيكي. جامدين جدا. انه في الوقت اللي انا بعمل فيه الشغلانه دي كانت غريبه جدا. ده واحد يعني من معادي ومن عيله وبيعمل نجار، بس اسمهاش بقى نجار، اسمها ديزاين واسمها يعني كونسبت. فهو كان بيشتري فكره، بيشتري قصه حاجه. ده الكور كومبتنس بتاعي. خلي بالك كل حاجه لها كور كومبتنس او سيلينج كونسبتس. the model that makes you stronger. جزء منه I'm a good designer. I'm a very good designer. اكيد يعني بس مش دي اللي منجحني. الافيه في التايمينج كان منجحني طبعا. لكن انت مثلا سألني سؤال حلو قوي على لو عمرو حلمي غير معهد السينما، يعني لو انا قررت لا مش هروح معهد السينما، انا هشتغل في نفس الشغلانه،
definitely مش هشتغل في مصر. يعني ام كلثوم ايوه لو قعدت في قريه طمايا الزهايره ما كانتش راحت فين. وما راحتش ركبت القطر نزلت القاهره، كانت هتبقى ايه البت اللي صوتها حلو اللي بتغني في الموالد عندنا؟ ده لو غنت هتبقى ما كانش هتعرف ام كلثوم. ف المكان اللي انت بتمانيفست يور تالنت فيه يفرق جامد قوي. يعني مثلا لو كنت لو هنصح عمرو حلمي الصغير ده روح ميلانو، هروح يمكن كان ساعتها مش ميلانو، يمكن كان ساعتها لسه ميلانو كانش طلعت حتى، بس يعني كان ألمانيا ساعتها او نيويورك. ما هو زي بالنسبه لي سيليكون فالي، انا كل اللي قابلني يقول لي انت قاعد هنا بتعمل بالظبط. بس دي ربنا بيقول لك ده مسارك، دي طريقتك والى اخره. لكن لو هنلعب في السكريبت، انا عندي قصه لطيفه قوي اسمها، عندي قصه اسمها البعض يطرد من الجنه مرتين. هي ثلاثيه عشان ابقى زي نجيب محفوظ وكده. فالجزء الاول ادم وايف، الجزء الثاني ادم وعشتار، الجزء الثالث ادم وعمرو. ده طب خليت ادم اللي هو البطل بتاعي اللي عمال اشحططه في كل حته ده، وخليته يركب طياره ويقعد جنب واحد، ويبتدي الراجل يقول له بقى انت رايح دلوقتي راكب لي الطياره عشان تشوف عشتار اللي سابتك في النيل ومش عارف عملت فيك ايه. يقول له انت تعرف الكلام ده منين؟ قال له ما انا اللي كاتب القصه. قال له كاتب ازاي القصه؟ قال له انا عمرو حلمي. ويبتدي بقى عمرو حلمي يكلم ادم ويبتدي يطلب ادم منه طب غير لي في دي، ما تغيرليش في القصه. فيقول له لا انا ما غيرلكش بقى، خلاص القصه اتكتبت، بس انت لو عاوز بقى تعالى هديك. فبيلعبوا، مش هحرق لك القصه بس يعني عايز ابقى اقراها دي جامده. طب هنطخطخ شويه بقى عشان وبعدين احنا يعني مستمتعين جدا، بس عشان الناس ما تقعش مننا. امتلاك شركه ناجحه ولا تكون رئيس تنفيذي لاكبر شركه ناجحه في العالم؟ يعني كوربريت موظف كبير ولا انتربرينور قوي؟ امتلاك شركه ناجحه. اداره ناس موهوبين عندهم شخصيه سيئه ولا ناس اقل موهبه عندهم شخصيه ممتازه؟ في شغلانتك السؤال ده صعب. موهوبين عندهم شخصيه سيئه. خبر ابيض، انت اول واحد يقول لي كده بس يعني اي كان ايماجين. يعني الاستثمار في دول الخليج ولا امريكا ولا اوروبا؟ امريكا واوروبا. تفضيل رضا العملاء مهما كانت التكلفه ولا التركيز على البروفيت او الارباح؟ عملاء. السعي للتوسع السريع مع احتمال مواجهه صعوبات في النمو ولا الحفاظ على معدل نمو منظم ومستقر؟ التهور الشديد. التعاون مع منافس لتحقيق منفعه متبادله ولا السعي للتفوق عليه؟ حط البوليتكس على جنب، ده مال حلال. مره رحت الفروع عبد المنعم الله يرحمه بتاع موبيكا ابنه كان محمد، كان لسه باعت لي واتساب. محمد جميل. وبعدين رحت قلت له كلمه زي كده، قلت له حضرتك الزعيم بتاعنا وانت الكبير، وما تعمل لنا بقى نقابه زي اي نقابه اي حاجه كده. بص لي كده قال لي يا ابني ابويا علمني حاجه. قلت له ايه؟ قال لي مع عدوك الا ابن كارك. خبر ابيض، ده شديد قوي. فانا ما بقتش، انا وقفت مكاني مش عارف اتحرك ازاي، يعني اطلع قدام ارجع لورا مش عارف يعني. هو ده هو اسطوره. فاروق بيه كان اسطوره. والكلمه حقيقيه. نرجع تاني كتاب دوران بتاع قصه الحضاره بتاع الخليه البحريه والمنافسه. بتحصل ساعات لو في نضج في المنافسين وفي ضوابط حاكمه للعلاقات ماليه ممكن تيجي، بس هنا دايما صعبه في حته كده. صح كده صح. الاستثمار في تكنولوجيا جديده بنتائج غير مؤكده ولا اعتماد على نماذج اعمال تقليديه؟ يعني
تسالنيش السؤال ده لو ما سمحت. لازم اساله. معلش يعني، ما هو اكيد يعني التهور، الونش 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 شغال. اعمل كل حاجه مش طبيعيه، جرب كل حاجه، يعني امسك سلك الكهرباء وشوف هيكهربك ولا لا. قيادة فريق صغير مترابط ولا إدارة منظومة كبيرة متنوعة؟ ونش برضه منظومه كبيره متنوعه عشان تشالنج يعني. الشغل 80 ساعة في الأسبوع لتحقيق نمو عالي ولا 40 ساعة لتحقيق نمو مستقر؟ ما هو النمو بالنسبه لي مختلف عن النمو بالنسبه لك، او النمو بمعايير رجال الاعمال او البورد. خلي بالك انا عمري ما كانش ليا شريك، وعمري ما كان ليا بوس، فانا شخصيه غريبه جدا. عمري ما كان حد قدرني، وعمري ما شاركت حد. ف لو كنت بتمنى ليا شريك عشان يقدمني موضوع الفلوس، يعني عشان يقول كان لي هيخنقك. الارباح كان ممكن يضايقك. المتاع يعني، بس كان هيوزني شويه يعني، يخليني يعني مهم يعني. ف موضوع الهدف من الشغل يمكن النمو الابتكاري، النمو التوسعي، النمو في البراندنج. growth with design يعني. هي الشخصيه اللي قدامك دي هي غريبه شويه. ما أنا بحاول أفهم، ما في بتجيش في نهم شديد في الماركتينج مم. ملوش اي علاقه بالباشن فور ماني، فهمت. مع ان هما بيجوا مع بعض. بيجوا مع بعض. عندك اتفك. ده بيعمل ده، بس انا اعمل ده وارميه البحر، يعني اعمل ماركتينج regardless of the consequences of the money. market. بس الماركتينج for me is، عشان معهد السينما هو جزء من شخصية المانيفستيشن of the brand، يعني هو جزء من the making of. والتولينج بتاع البراندنج بيبتدي من القلم الرصاص وانت بترسم، هي جملة متكاملة. يعني انت وانت بتعمل البرودكت تفكر في الماركتينج، صح. بتفكر في اليوزر، تفكر في الاجريابيليتي بتاعته وتوزيعه وهيتباع ازاي ويتعمل ازاي. اقوى واحد في العالم في الموضوع ده هو ستيف جوبز. رهيب. هو عمل ايجنسي، اغلى ايجنسي في اغلى ماركتنج ايجنسي في العالم. وهو مزعج في قوته وفاهم قد ايه الديزاين بطريقه غير طبيعيه. وايلون ماسك نفس المنهج برضو. طيب احنا كده انا خلصنا. كده الناس يعني، انا بس هطلب من حضرتك تدي يعني ادفايس صريحه كده للشباب الديزاينرز او بتوع معهد السينما الصغيرين. عندك 1 مينت بقى براحتك. مره خدوني في الجامعه، جامعه كده، قالوا لي قول كلام للطلبه، وبعدين كانوا يشدوني لان انا ببوظ لهم كل حاجه لا بوظ عادي فيها. فانا هقول نفس الكلام برضو، اللي اي حد ينتمي لعالم الديزاين هو مش بالضروره يبقى فيليب ستارك او حد من مشاهير الديزاينرز، ومش بالضروره يبقى موهوب، لان الموهبه لا تنمى ولا تصنع ولا تخلق. انت مولود موهوب يا مش موهوب، مولود صوتي عندليب الغبرة عبد الحليم، يا اما انا مش كده، مش هعمل حاجه بصوتي يخليني صوتي حلو، فانا يا اما موهوب ومش موهوب. المشكله في حته اني احس ان انا موهوب وانا القرد في عين امه غزال، وانا اتخيل ان الموهبه دي، لكن انا ممكن اشتغل في مجال الديزاين، مقاولات، ماتيريال ولا اخره. و اللي انا عاوز اركز عليه هي لو انت عندك موهبه حقيقيه، في عالمين للموهبه.
يا اما موهبه بتاعتي حقيقيه لكن انا خايف ودايما ببطط نفسي لان انا مش عارف ان انا موهوب فعلا، والعكس ان انا ما عنديش موهبه خالص وانا شايف نفسي اعظم واحد. فلا ده كده ولا كده. مين لا يحكم على كده؟ اني ابيع لقرايبي الحاجه اللي انا بعملها. لو عرفت انت بتعمل ديزاين وتقول انا بيكاسو انا اعظم واحد وانت مش قادر تبيعه لابن خالتك اللي بيتجوز، ده معناه ان في حاجه غلط عندك. مش هو اللي حمار مش فاهم، لا، انت اللي عندك دينايل. فكتير جدا بيضيع سنين من عمرهم في الدينايل ده، والناس مش فاهمه وانا مش عارفه ايه وبتاع. والعكس، ان الولد يكون جبار جبار ولكن خايف. طب اكسر الحاجز. هنا الاقي ناس مثلا يكتبوا كويس جدا جدا جدا، اقول له اكتب قصه، يقول لي مش قادر ما اقدرش. طب قصه حدوته يعني. كم مره في ولد طلع من بيته تاه ومش عارف، في واحد خده ورباه يعني. اي حد ممكن يقول قصه for 5 years old. فالمهم يعني دي النصيحه الكبرى. ال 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 النمر بيتولد منقط بس. شكرا يا بس عمرو كده دي كفاية يعني كده على عليك. وقتك، حاجه فظيعه يعني. ربنا يحفظك ودايما انسبايرنج وملهم يعني. ودي كانت حلقه مع العظيم عمرو لا حلمي العظيم ولا حاجة. من بودكاست المال حلال او برنامج المال حلال. وان شاء الله نتمنى ان المنتج اللي بيتقدم او المعلومات اللي بتتقال تساعد الناس اللي بتتفرج انها تعرف ان الرزق مش كله فلوس، وان احنا ممكن نعمل حاجة كويسة من غير ما نفرم ونحارب ونعك ونغلط ونبقى مشهورين وجامدين بالحلال. شكرا محمد.